السلام عليكم. مفاجأة ورعب للاحتلال. غواصة روسية أطلقت النار على إسرائيل. كشفت صحيفة إسرائيل اليوم أن غواصة روسية أطلقت صواريخ على طائرات إسرائيلية كانت تقصف أهدافا في سوريا. وأوضحت الصحيفة في تقرير لها أن إسرائيل تفحص ما إذا كانت هذه إشارة على تغيير موقف روسيا من حرية عمل إسرائيل العسكري في سوريا. وقالت: وقع الحادث غير المعتاد الجمعة الماضية عندما هاجمت إسرائيل أهدافا في سوريا. وأضافت: قامت روسيا بنقل العديد من أنظمة S-300 المتطورة إلى سوريا في السنوات الأخيرة، ولكن في إسرائيل تشير التقديرات حتى وقت قريب إلى أن البطاريات المتقدمة في أيدي روسيا فقط، وبالتالي لا تشكل تهديدا لطائرات القوات الجوية. في ضوء ذلك فإن التطورات التي حدثت خلال عطلة نهاية الأسبوع الماضي مقلقة بشكل خاص. وتابعت: سيتعين على إسرائيل انتظار الهجمات القادمة في سوريا لفهم ما إذا كان هذا هو الاتجاه حقا. وإشارة روسية يمكن أن تنتهك حرية إسرائيل الجوية في سوريا، أو ما إذا كانت حالة استثنائية لمرة واحدة. وأكدت وزارة الدفاع الروسية السبت الماضي أن مقاتلات F-16 إسرائيلية أطلقت 22 صاروخا على مواقع لمركز البحوث العلمية السورية في مصياف وميناء بنياس، وتم التصدي وتدمير 16 صاروخا. قالت هاجمت 6 مقاتلات من طراز F-16 تابعة لسلاح الجو الإسرائيلي مواقع لمركز البحوث العلمية السورية في مصياف وميناء بنياس دون دخول الأجواء السورية. ودمرت قوة الدفاع الجوي في الجمهورية العربية السورية 16 صاروخا وطائرة بدون طيار. وأشارت إلى أن نتيجة للغارة الجوية الإسرائيلية قتل 3 جنود سوريين وموظفان مدنيان، وأصيب جنديان سوريان، كما تضررت مستودعات المعدات الخاصة التابعة لمركز البحوث العلمية السورية. السلام عليكم. مفاجأة ورعب للاحتلال. غواصة روسية أطلقت النار على إسرائيل. كشفت صحيفة إسرائيل اليوم أن غواصة روسية أطلقت صواريخ على طائرات إسرائيلية كانت تقصف أهدافا في سوريا. وأوضحت الصحيفة في تقرير لها أن إسرائيل تفحص ما إذا كانت هذه إشارة على تغيير موقف روسيا من حرية عمل إسرائيل العسكري في سوريا. وقالت: وقع الحادث غير المعتاد الجمعة الماضية عندما هاجمت إسرائيل أهدافا في سوريا. وأضافت: قامت روسيا بنقل العديد من أنظمة S-300 المتطورة إلى سوريا في السنوات الأخيرة، ولكن في إسرائيل تشير التقديرات حتى وقت قريب إلى أن البطاريات المتقدمة في أيدي روسيا فقط، وبالتالي لا تشكل تهديدا لطائرات القوات الجوية. في ضوء ذلك فإن التطورات التي حدثت خلال عطلة نهاية الأسبوع الماضي مقلقة بشكل خاص. وتابعت: سيتعين على إسرائيل انتظار الهجمات القادمة في سوريا لفهم ما إذا كان هذا هو الاتجاه حقا. وإشارة روسية يمكن أن تنتهك حرية إسرائيل الجوية في سوريا، أو ما إذا كانت حالة استثنائية لمرة واحدة. وأكدت وزارة الدفاع الروسية السبت الماضي أن مقاتلات F-16 إسرائيلية أطلقت 22 صاروخا على مواقع لمركز البحوث العلمية السورية في مصياف وميناء بنياس، وتم التصدي وتدمير 16 صاروخا. قالت هاجمت 6 مقاتلات من طراز F-16 تابعة لسلاح الجو الإسرائيلي مواقع لمركز البحوث العلمية السورية في مصياف وميناء بنياس دون دخول الأجواء السورية. ودمرت قوة الدفاع الجوي في الجمهورية العربية السورية 16 صاروخا وطائرة بدون طيار. وأشارت إلى أن نتيجة للغارة الجوية الإسرائيلية قتل 3 جنود سوريين وموظفان مدنيان، وأصيب جنديان سوريان، كما تضررت مستودعات المعدات الخاصة التابعة لمركز البحوث العلمية السورية.